حبيبي الله يبارك فيك كابتن، شكرا لهاي الجماهير الوفيه، شكرا للكادر التدريبي، شكرا للاعبين، وان شاء الله القادم افضل. اداء ونتيجة عال العال. تقدرون تاخذون الدوري؟ ان شاء الله، ان شاء الله الدوري للقيثاره 100%. اتوقع المباراة قبل اللعبة قال ثلاثة، والله ثلاثة. هذا قال المحادثة، زين حسوم هاي المحادثة. تعال المحادثة. ايش قايل؟ ايش قاعد؟ ما انا اقرا بس اقرا للقيثاره. كلام والله. انا اقرا، انا اداوم بالجهاز. قل له ايش قال لك عن النتيجة؟ شلون تقرا؟ اقرا ما عليك انت، قل له عن النتيجة. بس اقرانا والله، اقرانا. ما عليك، حلفت له بالقران. النتيجة ايش قلت له؟ ايش قد؟ للقيثاره الخضراء. خلينا نروح، خلينا نروح. هاي المحادثة عليك القران، صورها استاذ. انت هسه قايل اثنين وفوق. ايه النتيجة ايش قد؟ كل توقعاتك صحيحه؟ اسالهم اسالهم اسالهم. تتوقع انه منو بطل الدوري؟ القيثاره الخضراء 100%. ارجع لك بنهاية الدوري 100%. وين ما يعجبك اعزمك، هاي قدام الجماعة. اذا مو القيثاره. ايه انت والكادر وين ما يعجبك اعزمك. إيه.